كنتي بغيتي تبدا مشروع العطور كيخصك l'alcool، وهادي هاد القاعة هادي كتخرج l'alcool، وكيخصك الخاوي بحال هكا ديال 20 ميلي، وكيخصك يعني الانواع ديال المسك بحال هكا، وكيخصك الزيوت العطريه. هادشي اللي كيخصك. هاديك زوينة حتى هي، زوينة حتى هي. 20 ديال 50 و 30 ديال 20 و 12 5. السوريك ما عندكش؟ لا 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 لا. نعطيك. السلام عليكم، وان شاء الله famille كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم فيديو جديد حبيت نشارك معكم هذا المشروع هذا اللي هو مشروع مربح. تبارك الله عليكم كاملين، شكرا لكم على الدعم المتواصل ديالكم، شكرا للناس اللي تاقوا بيا، شكرا لاي واحد كيتفرج في هذا الفيديو هذا وكيخلي j'aime. اللي باقي ما اشتركش يدخل يشترك في القناة ويدير j'aime للفيديو ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد في هذه القناة هذه. ومرحبا بكم. كنتي كتقلب على شي مشروع اللي هو مربح بزاف، يعني فيه ربح وكتبدا براس المال اللي بغيتي ابتداء من 500 درهم من الفوق، هذا هو الفيديو ديالك. تقدر انك تشوف هذا الفيديو هذا وتبدا، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. تبارك الله عليكم وشكرا لكم على الدعم المتواصل ديالكم. اليوم جات عندي واحد المتتبعه من مدينة ورزازات اللي تبارك الله عليها، يعني خدات كلشي كيخصها في مجال العطور. تبارك الله خدات بزاف ديال انواع ديال الرجال وبزاف ديال انواع ديال النساء، يعني زيوت عطريه خداتهم، وخدات حتى الخاوي ديال 20 ميلي وديال 50 ميلي. هاد المتتبعه هادي شافتني الوالدة ديالها يعني كما كتشوفوني دابا نتوما في هاد الفيديو هذا، شافتني تكلمت على الفيديو السابق اللي هو ديال يعني تركيب العطور. تركيب العطور غيطلع لكم la vidéo هنايا الفوق. تركيب العطور مشروع مربح، يعني تبارك الله هذاك la vidéo راه ضرب واحد العدد ديال المشاهدة، شافوه بزاف الناس واتصلوا بيا بزاف ديال الناس من جميع انحاء المغرب، اتصلوا بيا وشكرا لكم على الدعم المتواصل ديالكم. الناس اللي اتصلوا بيا راه يعني ارشدتهم لهذا المشروع هذا، لانه مشروع مربح فيه بزاف ديال المسائل اللي هي زيوت عطريه، كاين يعني قاع الخاوي بحال هكا، كاين هادو ديال مسك الطهارة، يعني عندنا بزاف ديال الحوايج اللي كيخلوك تتشبت بهذا المشروع هذا اللي هو مربح بزاف. بالنسبة لهاد البريزونطوارات هادو، الناس كانوا شافوا واحد la vidéo كنت حطيتو يعني في موسم رمضان، واحد la vidéo حطيتو وتكلمت فيه على واحد النوع ديال ال présentoir، وفي نفس الوقت تكلمت فيه على يعني هادو القراعي ديال 20 ميلي اللي كيجيو فيه بحال هكا، اللي كيجيو فيه هنايا. يعني هاد قراعيه 20 ميلي بالنسبة للقرعه راه كطيح ب 4 دراهم البياسه خاوية، وانت كتعمرها بالريحه وكتجي لها ال ticket. القرعة كطيح ب 4 دراهم وكنديروا لها ticket ديال يعني بحال هكا، كنصاوبوه هاد ال ticket هذا كنصاوبوه يعني في سميتو في المطبعة، mètre carré كيعطينا 700 حبه، mètre carré 700 حبه. هذا راه القياس ديال 3 على 3، كنصاوبوه على حساب هاد القرعة ديال 20 ميلي، وانتم حرين في القياس ديال يعني اللوغو ديالكم وديال يعني الورقة اللي بتصاوبوا نتوما. بالنسبة لل mètre carré كيطيح ب 180 درهم فيه 700 حبه، يعني خرجته بحال هكا ومشيت خديت هاد البريزونطوارات هادو. البريزونطوارات هادو الثمن ديالهم يعني في الجملة هنايا في مدينة مراكش 35 درهم، الثمن ديالهم 35 درهم. اللي بغاهم يتواصل معايا راه كاين السيد اللي كيبيعهم بالجملة ب 35 درهم. وبالنسبة يعني بالنسبة لهادي راه فاش كنعمروها بالريحه كنصاوبوها راه كطلع علينا تقريبا ب 11 درهم، لانه فيها هاد اللوغو هذا. كنبيعوها لموالين الحوانت، كنبيعو ليه ال présentoir عامر. هاد ال présentoir هذا كنبيعوه ليه يعني كنبيعوه لمول الحانوت عامر فيه 24 بياسه ب 400 درهم. يعني اي مول الحانوت كيتفرج في هاد الفيديو هذا راه présentoir عامر ب 400 درهم كيوصلك فين ما كنتي في المغرب. وبالنسبة لل présentoir غنخليكم التصويره ديالو هنايا عامر، غيطلع لكم هنايا وغتشوفوا كيفاش تيكونوا يعني العطور مبريزونتيه في هذا ال présentoir هذا. تكون plein بالروايح. هذا من جهة. بالنسبة لهذا ال présentoir هذا، بالنسبة لهذا ال présentoir هذا راه صحيح الخوت، ماشي داكشي اللي كيتهرس دغيا، داكشي علاش الثمن ديالو زايد شوية على داكشي اللي كنشوفو حنا في بعض البلايص. كنشوفو بعض ال présentoir ات كيتهرسو دغيا، كيكون qualité ديال يعني العود اللي فيهم mauvaise affaire دغيا كيتهرس. هذا بالنسبة لي انا والتجربة ديالي الحمد لله بعتو للناس راه مزيان، راه ما فيهش يعني ما كيتهرش والحمد لله. هذا الشيء بالنسبة لهاد ال présentoir ات. بالنسبة كنتي بغيتي تبدا مجال العطور، اول حاجة بتخصك هي هادي، كتخرج يعني l'alcool، هادي كدير 1000 ريال، وبتخصك هادي، هذا ايترو ديال l'alcool كيجي 40 درهم، وبيخصوك زيوت يعني عطريه، كاين منهم اللي زيوت عطريه فرنسية وكاينين زيوت عطريه شرقية. بالنسبة لزيوت عطريه فرنسية راه الزيوت 63 ملي كدير 45 درهم، وبالنسبة للزيوت العطريه الشرقية 63 ملي كدير 50 درهم. وبالنسبة يعني المسك الطهارة هذا 63 ملي كيجي 75 درهم، وهذا مسك هذا مسك ال vanille، وهذا مسك الرمان، هادو تا هما كيجيرو 50 درهم للقرعه. هادو هما النوع ديال المسك اللي كنخدم بيهم حاليا. انا بغيت نشارك معكم هنايا علاش تكلمت لكم على هاد النوع ديال المسك، لانه بغيت نشارك معكم واحد الخلطة في الاخير ديال الفيديو. وهذا هادي راه seringue يعني professionnelle ديال العطور، هي خفيفة كما كتشوفوا. هادي الثمن ديالها هادي 1000 ريال، 50 درهم في الجملة. بالنسبة لهادي لا انصح بها الناس المبتدئين واي واحد ما كنصحش بها، لانه عندها واحد المشكل ديال انه كتكون خدام بها وبعض المرات كتنسى هذا ما تتزيرو لتحت بحال هكا وكتبان لك الزيت تكبات من التحت. لذلك هادي ما كنصحش بها، كنصح بالسرنجه عادية. لذلك ما كنصحكمش بهاد السرنجه هادي، كنصحكم بهادي اللي هي عملية. هادي الحديدة كتشريها ب 20 درهم، اللي هي هادي كتشريها ب 20 درهم، حديده بوحدها ب 20 درهم. وكتشري هاد السرنجه هادي كتشريها ب 3 دراهم بوحدها، هادي ب 3 دراهم. اما هادي راه دايرة 1000 ريال، 1000 ريال بوحدها، وهادي 20 درهم. وكي قلت لكم كتكون كتخدم بها كتحس بلي بغا يطيح لك هذاك، كيطيح لك العطر من تحت بحال هكا، كيقطر العطر من تحت. لذلك ما كنصحش بهادي، كنصح باي واحد كنقول ليه خذ هادي راه مزيانه ليك، وراه حتى هي هاد سميتو ديالها راه ما كيتمحاوش، كيبقاو مزيانين. الا درت لهم السكوتش هنايا، هاد الارقام هادو راه ما يتمحاوش لك، درت لهم السكوتش من هنايا ومن الداخل كدير الميكا بحال هكا، كتجي الميكا وكتجي لها السكوتش، كتبقى مزيانه من الداخل. هاد الجلدة ديالها ما كتاكلش بسبب الكحول. يعني هذا من جهة. الخلط قلت لكم هاد الخلطة اللي عندي هنايا اليوم اللي طلبتها هي واحد السيدة، غادي نقوم بالخلط ديال واحد الخلطة فيها مسك الطهارة وفيها مسك ال vanille وفيها عطر اللي هو عطر معروف، هذا عنبر اليكسي، الصراحة عطر معروف وزوين وفيه رائحة زوينة ديال من شركة اوريفلام. هذا هو الخلطة ديالنا اليوم. حاجة بغيت نزيدها يعني بالنسبة لهاد ال présentoir هذا، الناس اللي كيخدموا بالقراعي ديال 20 ميلي، هاد ال présentoir هذا راه مزيان ليهم بالنسبة ل 20 ميلي. غادي نوريكم دابا هذا بالنسبة ل 20 ميلي راه خدام، ها هي كتجي فيها ل 20 ميلي مزيان. وكاينه واحد الحاجة اخرى غادي نشرحها لكم، هو انه هاد ال présentoir هذا كتجي فيه حتى ديال 30 ميلي، راه كتجي فيه مزيان بحال هكا. يعني هاد القرعة هادي 30 ميلي وهاد القرعة هادي 20 ميلي، وكلهم كيقدروا يتهزوا في هاد ال présentoir هذا مزيان، يعني كتجي فيه مزيان. يعني هاد ال présentoir هذا كيخدم الناس اللي كيبيعوا ديال 20 ميلي وكيخدم الناس اللي كيبيعوا ديال 30 ميلي. وبالنسبة لموالي الحوانت راه هذا كيخدموا به مزيان، كيقول لك اعطيني présentoir بروايح ديالو، قليل اللي كيقول لك اعطيني روايح بوحدو، وانت اللي بغى روايح بوحدو ما كتصاوب ليه quantité، كتقول ليه اقل عدد 24، تيقول لك مرحبا ما كاين مشكل، كتبيعهم ليه ب 15 درهم. لا البياسه بالنسبة للقرعه ديال 20 ميل كدوزهم ليه جملة 15 درهم البياسه بالنسبة للقرعه ديال 20 ميل. هادي هي اللي كنخدم بها انا بزاف. وهادو راه القراعي ديال المسك الطهارة، هادو قراعي ديال المسك الطهارة. حنا غادي نقومو يعني بملء هاد القرعة هادي ديال المسك الطهارة اللي ريحته الصراحة كتكون زوينة. هانتوما غتشوفوا الطريقة ديال الملء كتجي بحال هكا. هادي قرعه خاوية كنجيو وكنقطرو فيها مسك الطهارة بحال هكا غير بشوية، لانه هو كيكون لزج، عنده قوام ديال بحال سائل ديال الصابون. نتوما كما كتشوفوا القرعة هي عمرات، غنديرو فيها هذا الستيلو ديالها كيهزو لينا، وراه رائحته هانتوما كما كتشوفوا راه رائحته الصراحة زوينة وكتدوم بزاف يعني في الجسم، رائحته زوينة الصراحة. تقدر ديرها وتبقى لك في الجسم ديالك اكثر من 24 ساعة هاد الرائحة ديال مسك الطهارة. يعني هذا هو مسك الطهارة اللي تيقول لي مسك الطهارة الاصلي هو هذا. وهاد القرعة هادي راه كنبيعها بالتقسيط 30 درهم، 30 درهم. هاد القرعة هادي فيها 3 ميلي اللي فيها. هذا لينا، هذا لينا، هذا مسك الرمان. هذا مسك الرمان تا هو الرائحة ديالو زوينة بزاف بصراحة، كتعجب النساء بزاف هذا الرائحة ديال المسك الرمان. والثمن ديال هاد القرعة هادي، والثمن ديال هاد القرعة هادي اللي هو 10 دراهم، كيتباع 3 ميلي فيها حتى هي ب 10 دراهم. وهنا عندنا مسك الفاني، نقومو بتعبئة هاد الزجاجة هادي ديال 3 ميلي، هو نفس القوام عنده تيكون لزج، وراه فيه رائحة الفاني مجيدة الصراحة. صراحة رائحة الفاني فيه مجيدة بزاف، كنتمنى تجربوه الناس اللي ما عارفينش مسك الفاني. والثمن ديال هاد القرعة هادي اللي كتشوفوا دابا 3 ميلي ب 10 دراهم حتى هي الثمن ديالها. يعني كما قلت لكم راه مسك الطهارة هو الغالي اللي داير 30 درهم للقرعه صغيرة بحال هكا. وهاد القرعات اللي كتشوفوا مزوقين هادو راه كيدار فيهم حتى هما مسك الطهارة. الثمن ديال هاد القرعة هادي بالجملة هي خاوية دابا، الثمن ديال هاد القرعة هادي ها هي الثمن ديالها اللي هو 5 دراهم جملة. هاد القرعة هادي فيها 3 ميلي وكتجي 5 دراهم جملة، لانه مديكوريه بحال هكا كتجي 5 دراهم جملة. هادو بالنسبة اللي بيبيع يعني مسك الطهارة في شي pack يخدم بهادو، كيجيو زوينين في les packs. دابا غادي ندوزو لواحد الخلطة اللي هي فيها مسك الطهارة ومسك الفاني وعنبر اليكسي، غادي نخلطهم كاملين في واحد الزجاجة ديال 50 ميلي اللي هي هادي 50 ميلي، الساعة ديالها 50 ميلي. غادي نملؤوها بالخلطه ديال مسك الطهارة ومسك الرمان ومسك الفاني وعنبر اليكسي. كما كتشوفوا هنايا عندنا زجاجة ديال 50 ملي هي هادي. عندنا هنايا مسك ال vanille، وعندنا هنايا مسك الطهارة، وهنا عندنا عنبر اليكسي. هنا غادي ناخدو مسك ال vanille هو الاول، غنديرو منه 5 ملي ديال كي صابون. ها هي خديتها، خدينا 5 ملي دابا اللي هي هادي، وغادي نكبوها في الزجاجة ديال 50 ملي. بالنسبة لمسك الطهارة غادي ناخد حتى هو منه ميلي، ها هو خدينا منه ميلي. اللي هو هذا. دابا غادي ناخدو عنبر اليكسي هي هادي، وريحتها زوينة ومجهده، غادي ناخدو منها هي 10 ملي، ناخدو منها 10 ملي اللي هي هادي. كما شفتو في المجموع عندنا 16 ملي. حنا دابا غادي نملؤو هاد الصحاحه هادي بالكحول. وغادي نضيفو الكحول بهذه الطريقة، وغادي نخلطو، نقومو بالخلط دابا المكونات. بعد ما خلطت هاد العطر هذا ديال عنبر اليكسي من شركة اوريفلام مع مسك ال vanille ومسك الطهارة، عطى هاد الخلطة هادي اللي هي عجيبة وفريدة من نوعها من ناحية الرائحة. الصراحة رائحة جميلة بزاف. بغيتكم نتوما تجربوا هاد الخلطة هادي، وإلا بغيتو تطلبوها من عندي مرحبا، راه هاد القرعة هادي كنبيعها ب50 درهم، يعني اللي هو الثمن ديال هاد القرعة هادي. ديال القراعي، ثلاثة ديال القراعي بحال هادو، يعني ثلاثة قراعي ديال يعني الخلطات ديال هاد المسك هذا ديال مسك الطهارة ومسك الرمان، ثلاثة قراعي 150 درهم. وكاين عندنا توصيل لجميع المدن المغربية. وتبارك الله عليكم. وبغيت نخليكم مع واحد الفيديو اللي شكرت فيها هذيك السيدة، لانه الصراحة جات عندي وكبرت بيا ومشيت معها تقدات، وفي نفس الوقت يعني جابت لي واحد ال cadeau اللي بغيت نشاركو معكم دابا في هذا الاخر ديال هذا الفيديو هذا. شكرا لكم على الدعم المتواصل ديالكم، شكرا لاي واحد كيتفرج في هذا الفيديو هذا وكيدير j'aime الفيديو، شكرا بزاف وتبارك الله عليكم. اللي باقي ما تفرج في الفيديوهات السابقة يلاحظ الفيديوهات السابقة، لانه كاين بزاف ما يتشاف في هذوك الفيديوهات السابقة. بالنسبة يعني هذا المشروع هذا راه ننصح به اي واحد كيقلب على مشروع مربح، المشروع هذا لانه مربح بزاف الحمد لله. وتبارك الله عليكم وشكرا لكم على الدعم المتواصل ديالكم. نخليكم مع هاد النهاية ديال الفيديو تشوفوا ال cadeau اللي جابت هذيك السيدة، الله يعاونكم. السلام عليكم la famille، شكرا بزاف للسيدة اللي تواصلت معايا من مدينة ورزازات. قالت لي بغات تقدا الجملة ومشيت تقديت معاها، الحمد لله قدينا الغرض. خدات تقريبا واحد المبلغ ديال 2600 درهم، خدات بزاف ديال الزيوت وخدات يعني الخاوي ديال 50 ملي وديال 20 ملي. الله يسر لها، الله يكمل عليها بالخير. ومسكينه جابت لي واحد ال cadeau اللي صراحة زوين بزاف. ها هو هادشي كتشوفوه هنايا راه cadeau من مدينة ورزازات، ناس ورزازات، ناس الكرم. تبارك الله عليهم، والله الا كنوجه لهم تحية. الوالدة ديالها اللي كتصاوب اللحسه الصحراوية هي هادي مسكينه، صيفطات ليا حقي، ها هو صيفطات ليا هنايا. هذا سواكه من مدينة ورزازات، وهنايا كما كتشوفوا هادشي هذا راه ديال مدينة ورزازات. غادي نخليكم هنايا تشوفوا شنو فيه. نتوما هنايا صيفطات ليا مسكينه حقي في الزعفران الحر، ها هو هذا الزعفران الحر، الزعفران زغبه هو هذا، كيقولوا الزعفران شعره. وهذا صابون ديال الورد، الورد الفلالي. وهذه الحنة ها هي خضراء. وهنايا هذا الصابون البلجي ديال العكر الفاسي. المهم هادو صيفطاتهم الوالدة، هادو ديال غنعطيهم الام ديالي، صيفطاتهم الوالدة الله يعطيها الخير. وهادو هنايا الورد الفلالي، الصراحة ريحته غزاله، الصراحة كتعطي واحد الريحة غزاله. وكاين هنايا الماء الورد، هذا ماء ورد ديال قلعه مكونة. المهم هادشي هذا كلشي راه الله يجازيهم بخير، الله يعطيها الخير، صيفطاتو يا مسكين. وهذا راس الحانوت حتى هو صيفطاتو الوالدة الله يعطيها الخير. كنوجه الناس تحية كاملين اللي كيشاهدوني على اليوتيوب، شكرا لكم بزاف وعلى الثقة ديالكم فيا. شكرا لاي واحد تواصل معايا وبغى انه نمشي معاه تيتقدى، راه ما كاين حتى مشكل، نتقدى معاه الجملة، نتقدى مع اي حاجة هنا في مدينة مراكش. انا راه الاشارة ديالكم، شكرا لكم بزاف على الثقة ديالكم. شكرا للناس ورزازات، نوجه لهم التحية على الكرم ديالهم، وتبارك الله عليكم وشكرا لكم بزاف. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، الله يعاونكم.